Assalamu alaikum. Après une absence de quelques jours, je reviens aujourd'hui pour باش نعطي لكم معلومات par rapport aux anciens combattants. ما فهمتش أنا راني درت لكم قداش فيديو على les anciens combattants وراني نشوف باللي ما دخلتش راسهم. اليوم après avoir reçu pratiquement في l'absence تاعي كنت غايب مدة 4 أيام. في الربع أيام هادو جاوني فايت 1000 ميساج. في لي 1000 ميساج هادو نص الكبير تاع لي زونسيان كومباتون كامل قاعدين يفتشوا على الذكريات، يفتشوا على اون بروف دو لا ناسيوناليتي، يفتشوا على اون جينيرال اي حاجه اللي يفتشوا عليها. ماهمش ناس اللي يفتشوا على الحقوق يعني تاع سوا لو غران بير تاعهم ولا تاع لي بوز تاعو. قبل ما نبدا بارابور او بونسيون نحكي لكم ساعه لي بونسيون. ان انسيان كومباتون اللي كانت عنده لا كارت دونسيان كومباتون وكان يسلك ان طون كونسيان كومباتون ويكون لو دوغري دو ريفورم تاعو فايت 60%، نهار يموت يخلي المرأة هذيك المرأة يكون ثاني لو طو دانفاليديتي تاعها فايت 85%. يكون عندها اون مالادي ولا تكون عندها ليسونسيال لازمها تفوت لو سيرفيس ميديكال دي زونسيان كومباتون اي فيكتيم دو غير. حنا لهنا في الجزائر موجودة في التليملي. كي يكون هو فايت 60% ومات وتكون مرته مازالت حية فايتة 85%، عندها حق في معاونة اون بتيت بونسيون يمدوها لها، زايد كاش ما يكون عندها واحد معوق عايش معاها بس يكون معوق 100%. هادو هما الناس اللي يسالوا يعطيوهم اون بتيت بونسيون par rapport les anciens combattants. دركا بعثولي يعني واحد دي كيستيون مي فريمون. واحد جدو مات عنده تقريبا 70 سنة من اللي مات، وولدو مات، وهذا يكون لو بوتي فيس، ومازالوا يفتشوا يقولك اسكو نوز افون دي دروا. هذا الفكرة هذه تموت مع مولاه، ماهيش حاجة ديفيني، ماهيش حاجة بيربيتويل. يعني انت تسلك ومن بعد كي تجيب الولاد يبقاو هما يسلكوا وتبقاو تسلكوا افي بوندون 1000 ولا 2000. هذه عمرها ما صرات. ان تو لي كا هذه قلتها لكم يعني بين قوسين خاطر الموضوع تاع اليوم مش الفكرة تاع لي بونسيون. تاع لي بونسيون عندكم زوج حوايج. مولا الاخر لونسيان كومباتون يسال في حياته كي يموت تحبس معاه، صاف لو كان تكون مرتو عندها ان تو دانفاليديتي فايت 85%، ويكون عنده ان انفون يكون مديكلاري قبل ما يموت، يديكلاري باللي عنده واحد معاوق 100%، هذاك يعاونوه. هذه هي مالا. ها واش قلت لكم يعني في بارابور او بونسيون. دركا نشوفوا الموضوع الثاني، الموضوع تاع لي زونسيان كومباتون اللي يهم دي ميليي دالجيريان اللي راهم يسقسيو. كيما قلت لكم المره الاولى راهم عطاو لكم دو فولس انفورماسيون. الناس هادو اللي قاعد نديرونجي فيهم اللي داروا لكم صافي بلو دون ديزان داني باللي كوم كوا لي زونسيان كومباتون عندهم حق في الجنسية. سبحان الله يا جماعة، لو كان جاو لي زونسيان كومباتون عندهم حق في الجنسية وعندهم دي ديكري وعندهم الاخر كيف يقولوا لهم دي ديكلاراسيون وكلش، شكون اللي ما عندوش انسيان كومباتون في العائلة تاعو؟ سميو لي واحد برك جزائري اللي ما عندوش. لو كان جاو لي زونسيان كومباتون عندهم حق في لا ناسيوناليتي فرونسيز، لي زونفون لي بتي زونفون اكسيتيرا اكسيتيرا، راهي الجزائر كامل راهي فرونسيز. واش راح نقول لكم؟ نبداو الساعة بهذه. عندكم لهنا
تاع العدالة يقول لك ناسيوناليتي فرانسيز ويشي الحقوق تاعك كونسيان كومباتون الجيريان. بون واش قالوا لك لهنا؟ قال لك سويون كلير اون بون فوا بور توت، قال لك ما نضلوش نعاودوا الهضره. قال لك لا سول كاليتي دونسيان كومباتون نوفر aucun droit à la nationalité française. راهي مكتوبه، يعني درك نحاول باش نزيدو نكبروا الكتيبه. مكتوبه بالفرنساويه ها يقول لك soyons clairs une bonne fois pour toutes, la seule qualité d'ancien combattant n'ouvre aucun droit à la nationalité française. ناس اللي زرعوا هذا الخبر باللي يسالوا، ناس هادو سوا يكونوا ديزيسكرو، سوا يبقاو يتبعوا فيكم، تبقاو تجريوا عقب الريح كما كنت نقول فيها واحد الوقت. تقول انت باش يطمعك، يقول لك كي عندنا جدي اونسيان كومباتون درك نفتش على الديكري. وين الديكري اللي تفتش عليه؟ ما كانش. او يقول لك لهنا comment c'est de nombreux ressortissants des anciennes colonies françaises dans l'Algérie donc ont participé aux 2 guerres mondiales en tant que combattants aux côtés de l'armée française. En Algérie et avant l'indépendance du 21 juillet 1962, tous les habitants d'Algérie étaient de nationalité française, y compris les musulmans et les berbères. Donc, ces derniers ne relevaient toutefois pas du même statut que les citoyens français à part entière, statut civil de droit commun, mais d'un statut civil dit de droit local. Ils ne jouissaient pas des droits politiques et dépendaient du statut civil de droit local concernant le droit de la famille et le droit de la propriété. Ces personnes pouvaient en revanche acquérir la citoyenneté française par décret ou par jugement. المعنى تاعها قال لك ما يسالوش خلاص، قال لك بصح في وقت فرنسا كن حابين يعني يوليو سكون ابل دي فرونسي دو دروا كومان، كان محتم عليه يطلبها، ما يعطيوهالوش هكاك كادو اوتوماتيك سايي جاجيت في الجيش دونك جو سوي فرونسي. نو، يقول لك لهنا au moment de l'accession de l'Algérie à la dépendance, la majorité des musulmans et berbères en fait relevaient du statut civil de droit local. وكي جات l'ordonnance تاع 21 جويلية 1962 وضروا الجنسية تاعهم. دونك دارت فرق بين الناس اللي عندهم فرانسيس statut civil de droit local ou le francis de statut civil de droit commun. Les personnes de statut civil de droit commun ont conservé la nationalité française بدون ما يطلبوها والو، ما هما من بكري دي فرونسي دو دروا كومان يبقاو فرانسيس. دونك يقول لك شكون اللي ما وضرش الجنسيه؟ عندك الناس سكون ابل لي فرونسي دو سوش تاع فرنسا، عندك الناس العرق تاعهم اوروبي واللي دار الجنسيه في الجزائر، الجنسيه الفرنساويه في الجزائر، اليهود اللي كانوا عايشين في الجزائر، الولاد اللي زادوا عندهم والديهم ستاتيو سيفيل دو دروا كومان، وكاين ناس اللي كانوا جزائريين دو ستاتيو مسلمان بصح داروا اون دوموند دو ناتوراليزاسيون au statut de droit commun par décret ou par jugement قبل الاستقلال. قال لك الباقي كامل les personnes ont perdu la nationalité française au 1er janvier 63 sauf la كان داروا ديكلاراسيون قبل 23 مارس 1967 يسموها une déclaration de reconnaissance de la nationalité française, déclaration recognitive. قال لك بصح قليل اللي دارها، ما حبوش يديروها خاطر ما بكري عيب. قال لك لهنا ancien combattant ou pas، لكان الانسان اللي كان مجاجي في الجيش ولا يكون عنده ستاتيو سيفيل دو دروا لوكال، لكان ما دارش لا ديكلاراسيون ريكونيتيف هذه قبل هذا التاريخ هذا 23 مارس 67، راهي وضرت اوتوماتيكمون لا كاليتي دو سيتويان فرونسي، ما عندوش. قال لك لهنا زادوا وضحوها لك مليح، قال لك باش نروحوا بعيد هم كاتبينها هكا، هذه راهي تاع فرنسا ماهيش
ماهيش هضره تاع لي فوروم دو ديسكوسيون ولا تاع فيسبوك ولا تاع فلان ولا تاع فلتان. هذه راهي تاع الاخر ministère de la justice. واش يقول لك؟ pour aller plus loin, n'ont pas été considérés comme des preuves de l'appartenance au statut civil de droit commun. Le fait d'avoir servi dans l'armée française, les anciens combattants, tu as extrait de service ou tu as demande CNF. عمرها ما صرات هذه. قال لك عندك دي دروا بوليتيك بعد 1944. كيف لا شتا كان مير ولا كان بوليسي ولا كان كولونيل في الجيش ولا كان وش يكون، لا ديكلاراسيون ريكونيتيف هذه داروها اوبليغاتوار الناس كل. قال لك de s'être marié avec une personne civile de statut civil de droit commun. مثلا زوجت مع واحدة قاورية قبل 62، هذيك الورقة اللي تقول بلي جدي كان مدي قاورية هذيك وحدها ما تكفيش، سي با سوفيزون. كي تروح دير بها الدوموند سي ان اف يطيشوها لك. زايد اللي عنده اون كارت ديدونتيتي فرونسيز بصح تخدمت قبل 63 ما يستعرفوش بها. فوالا لهنا جبدو لك على لا بوسيسيون ديتا دو فرونسي بعد 1 جانفي 1963. دونك قال لك لا بوسيسيون ديتا تقدر تجيبها بصح يقول لك لازم تجيب اون بياس ديدونتيتي فرونسيز مخدومه بعد 63 ولا ان باسبور مخدوم بعد 63 ولا د لابارتونونس لا فونكسيون بوبليك. اخي واحد الوقت عندنا عسكر تاع الجزائر خدموا في الاخرى لاباس تاع مرسل الكبير تاع وهران. اخي فرنسا ما خرجتش في 62، كان اتفاقات قعدت لهنا قطعه عوام اللي بقاو يخدموا مع فرنسا وخدموا معاهم في مرسل الكبير هذيك، هذوك من ممكن يكون عندهم. قال لك ثاني الولد تاع نونسيان كومباتون كيف ما عنده حتى حقوق ني بور لوبتونسيون دان فيزا ni d'un titre de séjour, ni pour l'acquisition de la nationalité française. Sauf exception, الإتيم تاع العسكري اللي مات. بس على الإتيم هذا تاع العسكري اللي مات كي يلحق 18 عنده 3 سنين في يدو، يسموهم لي بوبي دو لا ناسيون. بين 18 و 21 سنة كان قادر باش يطلب الجنسية، ما طلبهاش سي بون طفرت. دونك ما كان له تكسروا ريسانكم ولي يفتش على المعلومات. عندكم لافوكات هذه انابيل ريدو هاي جايه في باريس، هاو ستاندرد تليفونيك تقدر تعيط لها، هاو ليميل تاعها cabinet rideau@gmail.com. دونك في هذه نحيوها من رسالكم اون فوا بور توت. لي زونسيان كومباتون فوالا ما كانش ما عندهم حتى حق في الجنسيه. لهنا نهضروا على لي زونفون دو حركي. كيف يقول لك انا بابا كان حركي وكل شو كيفاش ما نديش الجنسيه. سمعت يقول لك لهنا تروحوا لاباج هذه تاع onacvg.fr votre situation enfant de حركي، شوفوا فيها كلش. كي تروحوا لو سيت الاخر دو مينيستير تاع لي زونسيان كومباتون يهضر على ولات الحركه، يهضر على عندكم لهنا لي كومباتون، عندكم لي تاما، عندكم لي قاسهم لي رهابي، عندكم تاع لي بوبي دو لا ناسيون، عندكم تاع الناس اللي ما ماتوش كونجوان و بارتنير سورفيفون، عندكم ولات لي ميليتير سيفيل اللي ماتوا في اجل فرنسا، عندكم دي اسوسياسيون، عندكم الاخر لي زونسيان ممبر دي فورماسيون سوبليتيف هادوك يسموهم لي سافيز و لي مخزن اكسيتيرا هادوك كل ما عندهم حتى دخل في الجنسيه. وعندكم لي فاف دو حركي ثاني كيف عندكم لي زونفون دو حركي وعندكم لي زوت راباتريي، هادو كل موجودين. درك انا ما نفهمش حاجه
نتوما تفتشوا على لي زونسيان كومباتون، علاش ما تجيوش لهنا لو سيت هذا فيه كلش، ما تروح الفيسبوك ما تضل تتبع في واحد الفرنساويه ما يعرفش يهضرها، وراح يوضح لك قانون تاع فرنسا هو الفرنساويه ما يفهمهاش، لا هو لا لي زافوكات تاعهم هادو تاع الجزائر، بالك تلقاو واحد في الالف اللي يفهم شويه فرنسي، الباقي كل سي دي زارابيزون، يديروا شويه. دونك لا فيديو تاعي تاع اليوم سي بور دينونسي سا، اللي راكم تسمعوا فيا واللي راحين يسمعوا هاد لا فيديو هادي، ان اونسيان كومباتون ما عنده حتى حقوق في الجنسيه باش يروح يقول انا ندير الجنسيه خاطر ماش كان جدي ولا بابا ولا جد جدي كان في الجيش. نو، اللي يحب يدير الجنسيه لازم يجيب بيان تاع الجنسيه. باش يجيب البيان تاع الجنسيه سوا يكون عنده ان جوجمون، سوا يكون عنده ان ديكري، سوا يكون عنده une déclaration récognitive. بون هما راه العدد تاع كاينين اللي داروها دركا، بصح عدد قليل. دركا لو كان نحسبو لي دوموند دو ناسيوناليتي تاع لي زونسيان كومباتون بين في ال10 سنين هادو فايته 1 مليون دو دوموند، وهما العدد تاع الناس اللي يسالوا في الجنسيه قبل 62 في 3000. لو نومبر دو ديكري ما يديباسيش 3000. داروا une mise à jour en 2020 بقداش لحقت 7000. دونك مازالوا يكملوا لا ميزاجور تاعهم حتى ل 2030، بصح باش يولي كلش نيميريزي، باش هذيك الساعه سي با لا بين واحد يكسر راسو يروح طول الانترنت يجبدها. بصح هاد الفكره هادي راهي ما تساعدش الناس اللي عايشين من لينيورونس تاعكم. هما ماذا بيهم تمشي الدعايه باللي لي زونسيان كومباتون يسالوا، ماذا بيهم يجي عندك تقول له انت نحب انا ندير تفتيش تاع الديكري وكلش. انا نعرف باللي باش ندير لك التفتيش تاع الديكري انا واحد من الناس، لو كان ما تجيبليش بيان ولا هضره ثابته باللي صح طلب الجنسيه تاعو ما نديرلكش. وكاين تفتيش هذاك التفتيش البسيط سور لوجيسيال، هذيك راهي موجوده في فرنسا و سا ديبون، ساعات الجواب يجيك في سمانه، ساعات في 10 ايام، المهم ما تفوتلكش 15 يوم. دونك لازم تفرقوا تاع لي ريشيرش هادو، كاين اللي يدير لك لا ريشيرش دو ديكري زي، واللي يطلب الديكري زي. انا نعرف بلي انسان اللي يطلب 1500 يورو باش يجيب لك الديكري، هذا الانسان هذا اللي راح يدي 1500 يورو لازم يكون مأكد 100% بلي الديكري هذا موجود، موش يقول لك اعطيني 1500 يورو باش ندير لك تفتيش. ما كاش. انا واحد كي يقول لي فتش لي على ان ديكري ما نفتشلوش، ما نديرلوش انا التفتيش تاع 1500 يورو هذا. راني درت لكم عليها اون فيديو، لا فيديو هذيك تهضر على سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز. اي واحد يحب يدير التفتيش تاع الديكري ولا يشك باللي جدو ولا بن عمو عنده ان ديكري بصح ما عندوش لا بروف، يقدر يكتب لهم يجاوبوه من نونت. ولا كان نونت جاوبوك وقالوا لك ما كانش، ساعات يقولوا لك ما كانش، ساعات يبعثوا لك ريفو. كي يبعثوا لك ريفو واش المعنى تاعها ريفو؟ المعنى تاعها لقيناه بصح ما نمدش. وكي يطيشوا لك لا دوموند سافو دير بلي ما كانش، ما تكزيستيش. دونك لا كان المعني بالامر اللي عنده لارشيف كامله تاع لي زونسيان كومباتون وتاع لا ناسيوناليتي فرونسيز، كي يقول لك هو مع الماتيريال تاعو مع لا باز دو دوني تاعو ناسيونال او نيفو مونديال، يقول لك ما عنديش، واش داك الواحد من الاسم تاعو ما يعرفش يكتبو تروح عنده هو يقول لك سي او كاين هو رواح ومنه. هذه مدايرها لك غير باش يدي لك صوردك. دونك ليامات هذوني شويه سرفات قاعد رحت الفيسبوك قلت والله غير نشوف ترى واش راهم مدايرين في الفيسبوك الوقت اللي كنت مسافر. دونك نلقى لي جروب تاع لي زونسيان كومباتون
سي دي مونسونج. هم غير قاعدين يمدوا لكم في المعلومات غالطين غير باش يديو لكم الصوارد. هذه هي الحكاية تاعهم. ودركا اتصلت بيا واحد، هذا باش نقول لكم، هذه سيت اون دوموازيل اتصلت بيا، انا حلت فيها الصفحة حتى هي تاع واش ناسيوناليتي فرونسيز، وقاعدة تكتب لي بالشرابية الفرنساوية هذيك عربية. انا نحسب فيها ان كليونت ولا بغات تسقسي على حاجة، قلت لها واش تكون انتي؟ قالت لي نحب نخدم على روحي. قلت لها واش تخدمي يا بنتي؟ قالت لي فوالا اني درت فيها اون باج منها كاش ما ندير فيها ان جروب، انا اللي راح نتصرف في لاباج هذيك، بغيت نشاركك. قلت لها بصح هذه واش المستوى اللي عندك باش تشاركيني؟ عندك ان باك بلس 5 ولا ان باك بلس 6 ولا عندك ان ديبلوم دو كونسيير جوريديك ولا عندك حاجه تعرفي تكتبي بالفرنساويه؟ قلت لها الامور هادو الناس كي يقصدونا على اساس حنا اللي رايحين نشوفوا مع فرنسا ونخبطوا عليهم الطابله. قاعدين يبلعطوا فيكم. واش راح نقول لكم؟ تروحوا عند واحد يقول لكم اعطي لي فوتوكوبي تاع الدوسيي كح 3000 يورو 1500 يورو، ومن بعد كي تقول له انت كيفاش يقول لك روح عند لافوكا الفلاني، تسمى هو خاطي، هو برك كورتي يحكم عليك سورد ويدزك عند ان افوكا. كي توصلوا عند لافوكا يقول لك اعطي لي 4 نقامي، تسربي له 4 نقامي ومن بعد سي بون ما تزيد تسمع به خلاص، ما يجاوبك ما يحوس عليك ما والو. هذه اللي يسموها لاسكروكري. انتوما ما بغيتوش تفهموا هاد الامور هادو، وملي حليت لاباج هادي فيسبوك وقاعد نعطي لكم في المعلومات ودرت لكم لي كاسيت فيديو هادو، اون بلوتو درت لكم لي فيديو هادو يعني بارابور اوز انفورماسيون كو جو دون غراتويتمون. وما تنساوش باللي اي واحد اللي يكتب لي بار ايميل ويسقسيني نعطي له المعلومات ماشي مشكل، ما نسلكش عليه، على نسلك عليه سا سي دي انفورماسيون يا اوكان سوسي. كان الحاجه اللي نسلك عليها، لا كان يقصدني واحد يقول لي انا ما نعرفش، بغيت انا واحد اللي يعرف كيفاش يريكلامي على حقي، يقول لي تفضل احكم لي الدوسي خويا اطلب حقك. ابا il n'y a pas de travail plutôt toute peine mérite salaire كما يقول القاوري. وكي نحب نحكم الدوسي تاعو قبل ما يسلكني نقول له اعطي لي الملف تاعك كامل ندرسو، لكن شفت ملف تاع بلا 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 ما فيه حتى حقوق ما نقبلش عليه ما نحكمش عليه. هم كان اخرين دركم يسمعوا فيا انا درك يزيدوا يسمعوا لا فيديو تاع اليوم درك يوافقوني يقول لك وي صح عييت فيه حكم لي ما بغاش. واش نحكم اونيكمون لي دوسيي اللي فيهم الحل، ما نحكمش اونغرو كيما يديروا لي زيسكرو. هذه هي الهضره اللي بغيت يعني نقولها لكم اليوم. لي زونسيان كومباتون، les enfants d'anciens combattants et les petits-fils d'anciens combattants ما عندكم حتى حق في الجنسية. باش يكون عندك حق في الجنسية لازم جدك هذا يكون عنده ان ديكري، ولا كان في حياته ما سمعتوش به باللي عنده ديكري سافودير باللي ما عندوش. بون تأكد معليش راني درت لكم اون فيديو على نوت الصفحة الاخر الصفحة تاعها خضراء SDANF. روح لهذيك بون درك نعتها لكم لهنا باش ما تغلطوش برك. هاي موجودة عندي لهنا بون درك نخرجوا لاشين يوتيوب درك نروحوا لي فيديو فوالا. هاي لا فيديو اللي يحب يفتش على الديكري يجي هنا فوالا. Comment récupérer un décret de naturalisation ou une déclaration de reconnaissance de la nationalité française. عندكم لو SDANF وعندكم لو كادا. هاني كتبها لكم لهنا بالعربية. هاد لا فيديو هادي فيها 23 دقيقة، روح اسمعها شوفها، لكن ما فهمتش عاود اسمعها مرتين ثلاثة حتى تفهمها مليح. ما تخسر روح، ما تضلوا تمدوا 800 يورو ولا تمدوا 1500 يورو ولا تمد 2000. هم غير قاعدين يبلعطوا فيكم. نتوما ديروا الساعة برية عادية فيها ملف. راني فهمتكم في لا فيديو هادي واش ديروا باش ديروا الملف تاعكم.
باش يقبلوا لكم لا دوموند تاعكم. لا كان عندك هاو يقول لك عندك لاش تا ما عطاهلكش ما يهمش، كي يكون عندك لا ريبونس تاعهم سي اون ريبونس غارونتي، ماهوش راح يكذب عليك. فرنسا راهي تمد الحقوق، فرنسا هزت عندها ما هزت وما زالت تزيد تهز. دونك اروحوا لهنا، اللي ما فهمش يقدر يبعث لي ايميل نفهمو. عندك الانسان اللي ما يحبش يكسر راسو ويكون واصل عنده شويه حبات وكلش من هنا، يحب يقصدني انا ولا يحب يقصد واحد تاع الخارج. كاينين الناس اللي يعيطوا لي يقولوا لي كش ما تعرف افوكا تاع فرنسا ولا وي، كي يقولوا لي تعرف افوكا تاع فرنسا اللي متخصص في هادشي كاينين. وكي نعطيلك الاسم تاعو كي تروح لابار دو ريشيرش جوجل تضرب عليه تلقاه مسجل او بارو دو باري، وتلقى التاريخ تاعو من تحت، شحال قضيه خدم، شحال قضيه ربح. دونك هادو كل لي رونسينيمون راني نمد فيهم سي غراتوي. راني قلت لكم لا شين يوتيوب هادي راني درتها لكم نتوما ضد لي زيسكرو اللي قاعدين يمصوا فيكم. راكم دي ديزان دو ميليي اللي راكم قاعدين تمشيو في الغلط. هايا ما كانش فيكم دركا لي زونسيان كومباتون دركا اللي عنده 6 سنين 7 سنين 10 سنين 15 سنه وهو يفتش وما لقى والو. شحال راح تقعد انت تفتش؟ تقعد 100 سنه وانت تفتش؟ انا في 100 سنه نقدر نفتش لو سيستيم سولير كامل، كون راني طلعت للمريخ واني رجعت. نو سي با كوم سا كي فو فير. لي زونسيان كومباتون راني وريت لكم قبيله le site d'origine. Nationalité française qu'elles sont vont droit en tant qu'ancien combattant. Galek, Meltat. Bon, voilà. Attendez voir. Galek, voilà. Bref, ancien combattant ou là. لكن ما داتش ديكلاراسيون ريكونيتيف قبل 23 مارس 67 راك ماكش فرنسي. دركا هاد الكتيبه هادي راهي من الوزاره تاع فرنسا. اما خير اتبع القانون تاع وزاره تاع فرنسا ولا تتبع القوانين تاع الكذابه، كل نهار يخرجوا عفسات جدد باش يديروا لك هذاك ليسبوار ويحلبوك. دونك هاد لي جروب هادو اللي راهم قاعدين يسربوا، انا بور موا جو لي زابيل دي سرابا sur Facebook. Les groupes تاع لا ناسيوناليتي فرونسيز و لي زاد لا ناسيوناليتي فرونسيز موش لي زاد، موش باش يعاونك انت، باش يعاون روحو هو يضرب لك الجيب. وقاعدين يمدوا في لي فوز انفورماسيون، عندي خبر فيهم باللي دركا راهم قاعدين يمنشروا فيا سي سور. مي ان تو لي كا حاشاكم سي je les emmerde. Voilà ce que je voulais dire. Moi je suis là pour dire la vérité. والإنسان اللي يهضر الحق ما يخافش. الهضرة اللي نهضر لكم فيها كامل كي نعطي لكم قوانين ونعطي لكم هضرة تروحوا لي سيت اوفيسيال تاع فرنسا. شي اللي نحكي فيها انا كل راني هزو من لي سيت اوفيسيال، مانيش نخرج فيها من راسي. واحد يجيب لكم اون كارت دونسيان كومباتون ويبدا يقولك رانا سمعنا 2021 فيها خير مخرجوا قوانين جداد ومنا. يا خويا واش قاعد تتبلاقي معايا؟ سمي لي القانون هذا، نعت لي لاطراس تاعو منين؟ وليت انت في بلاصه لاسومبلي تاع فرنسا، وليت انت اللي تخرج في القوانين. هاد الناس هادو ما يشتيونيش، هم قاعدين يحاربوا فيا دركا. Pourquoi? Parce que je suis correct. Je donne de vraies informations. وتقدروا تقولوا باللي شغل المعلومات تاوعي كامل اللي راني مد فيهم الحمايه تاعكم. على بالي كان بزاف لي جون لي يامنوا الكذوبات هادو، وقداش نسناو هما يتبعوا في الكذوبات هادو. كي يجيهم واحد كيما انا نقول لهم سي با فغي، قليل اللي ما يقدرش يفهمها من ضربه الاولى. بصح نعطيلو انا كيفاش يفيق. روح فيريفيي في لو سيت اوفيسيال تاع فرنسا، درك تلقى الهضره اللي نهضر فيها صحيحه. اليوم نزيد نكملها لكم.
هادو لي زونسيان كومباتون موش يشبعوا فيكم بلي فو ديكري يدير لكم في الامل من هنا يقول لك سي اونسيان كومباتون هاي سال ديكري هاي يكون عنده سور كيفاش ندير اعطي لي برك نون برينون ومن بعد سمانه هكا عندنا اخرين واصلين في فرنسا شكون هادو اللي راهم واصلين بالفم يقعدوا يبلعطوا فيهم يقول له وي اعطي لي خلي لي التليفون يومين ثلاثه يقولوا خويا اني لقيت لك يروح يجبد وحده تاع كاش طلياني ولا تاع واش بولوني من هنا يجيب لو نون البرينون فاسي الطلياني هنا ويحط فيها الاسم تاع العربي هذاك يحط فيها الاسم تاعو من بعد الاخر المسكين يروح يدير بها الدوموند سي ان اف ويقعد يتريني 4 سنين 5 سنين وكلش لي دوموند دو سي ان اف راهم كيما لي فيزا سي لا ميم شوز ناس اللي راهم يسمعوا فيا كاش واحد فيكم نقدر نقول لكم باللي الجميع تاع الجزائريين ما كانش واحد اللي دار دوموند دو فيزا قد سوا يعطي له ان فو اكت دو مارياج سوا يغونفليو لي كونت تاعهم سوا ان فو اكت دو نيسانس سوا ان فو سيرتيفيكات دو ترافاي هو ما يخدمش يروح يدفع دي فيش دو باي بلا ما يكون خدام هادو كل سي دي فو هاد لي فو هادو الكوارت المزورين هادو اللي راكم تستعملوا فيهم باش تجيبوا بهم لي فيزا لو كان تستعملوهم هنا في الجزائر يعاقبوكم عليهم بصح فرنسا ما عندها حتى دخل مع الجزائر هي واش راح تخسر عليك كي يجي الدوسيي تفيق بيك باللي الدوسيي تاعك فو ما تكسرش راسها بوركوا باسكو سا لا ريغارد با هذه انت راك هنا في الجزائر هي تحسبك كي تكون في فرنسا ما تحسبكش كي تكون هنا في الجزائر واش راح تعطيلك ان ريفو هذا ما كان بالنسبه لي فو ديكري كيف كي تروح انت تدفع ان فو ديكري باش دير بها الدوموند سي ان اف كي يلحق الفو ديكري تاعك بول لا ناسيوناليتي ماهوش راح يقول لك الورقه تاعك فو راح يقول لك الورقه تاعك راح يقول لك الدوسيي تاعك مرفوض ويخليك في الظلمه والانسان هذا اللي يبيع لك لو فو ديكري اوتوماتيكمون كي يبيع لك لو فو ديكري راح يقول لك ارواح انا ندير لك لا دوموند ساعات يبعثها ساعات ما يبعثهاش اتصلوا بيا قداش واحد اللي داروا ثقه في لي زيكريفان بوبليك تاعهم بعثوا لي الاسامي تاعهم فوتوكوبي ريكتو فيرسو دو لا كارت ديدونتيتي بلوس لو سيرتيفيكات دو ريزيدونس باش انا ندير لهم بحث على مستوى لو بول دو لا ناسيوناليتي 90% جاوبوني قالوا لي الاسم هذا ما اكزيستيش عندنا صافي دير باللي لي دوسيي تاعهم عمرهم ما دفعوا واخرين ثاني اللي عندهم عامين 3 4 ما جاهمش الجواب هاني نعطي لكم انا الاخر كيف يقولوا له سي غراتوي لا كان حصلت لا كان ليكريفان بوبليك ما قدرش يجيب لك المعلومه هذه انني نجيبها لك في 48 ساعه جو ne suis pas écrivain public انا جو suis ce qu'on appelle un défenseur des droits نزيد نعطي لكم معلومه اخرى هذه الاخرى يعني بارابور للناس اللي عندهم مواليهم وتحصلوا على لي سي ان اف والاخرين كان قداش من واحد اللي تقاسوا بالاخر لارتيك 30-3 اللي تقاسوا بلارتيك 47 هذيك زي انا نهضر على الناس اللي عندهم لي زاكت دو نيسانس فينونت تروحوا القنصليه يقول لك ها جيب لي السي ان اف هذه ثاني درت لكم عليها فيديو قلت لكم باللي راهي تبلعيط باللي هما بعدهم قاعدين يخدموا مع لي زيسكرو هادو تروحوا نتوما تدفعوا الدوسيي يقول لك جيب لي السي ان اف تروح لدارك يتصل بك ليسكرو يقول لك 1500 يورو تقول له انت مشات تقعد طبي يعيطوا لك من القنصليه يقول لك روح اعطي لنا الدوسيي تاعك تفهم باللي راهم مش شاركين حتى هما وشكون هادو اللي مش شاركين مع لي زيسكرو ناس تاع المنطقه عندهم دوب ناسيوناليتي ويخدموا في المنطقه في القنصليه هما اللي يديروا في الترافيك هذا وكان قطع الناس اللي راهم يسمعوا فيا انا وعلى بالهم بلي عندي حق خاطر ما صرات لهم دونك نعطي لكم اون نوفيل ادريس ها هي هذا رساله من عند من عند لو ديفونسور دي دروا نزيد نكبرها مليح فوالا ميساج دو ديفونسور دي دروا هاو موجود قالك بون لو ديفونسور دي دروا راهم داروا بيرو de délégués pour les Français de l'étranger. تسمى les Français de l'étranger
ناس اللي عندهم الجنسيه وساكنين هنا في الجزائر. شكون اللي حكمتها؟ حكمتها مدام بريجيت بونو a été nommée à ce poste. Madame Bono est une ancienne inspectrice des affaires étrangères. هذه والسكرتير جينيرال تاع الكونساي des affaires étrangères. يقول لك المهمه تاعها واش هي؟ par rapport à l'article 4 de la loi organique du 29 mars 2011 relative aux défenseurs des droits. على بالي انتم كلمه ديفونسور دي دروا جامي سمعتوها في البلاد. هذه اللي راهي دافع الحقوق تاعك. يقول لك défendre les droits et libertés dans le cadre des relations avec les administrations de l'État. المعنى تاعها انت عندك نقمه تاع نونت ورحت القنصليه ودفعت لهم النقمه وقالوا لك جيب لنا السي ان اف. هذوم تعداو على القانون، ما عندهمش حق يهضروا معاك هكاك. وعلى بالي انتم خفتوا منهم وتالي نورمالمون تخبطوا عليهم الطبله لتما، خاطر ما راكم في فرنسا. ما تخليوش المقملين هذوك اللي دخلتهم فرنسا تخدم معاهم يبقاو يديروا لكم في الشونطاج. سمعتوا لو كونسولا دو فرانس ماهيش بلديه، كاين قوانين وكاين الاحترام. دونك واش يقول لك؟ يقول لك défendre les droits et libertés, défendre et promouvoir les droits de l'enfant, lutter قول لك الراسيزم. هذا هو الراسيزم تاع العرب، lutter contre les discriminations prohibées par la loi. القانون يقول تسال وتروح انت القنصليه يقول لك ما تسالش. من وقتاش هذه صرا؟ دونك احسبوا انتوما من اول اكتوبر مدام بونو عندها une permanence. اللي ساكنين في فرنسا يقدروا يروحوا لها في باريس، وين 27 rue de la Convention à Paris. Tous les mardis de 10h à 12h30 ومن الساعتين حتى 4:30. ما انتم راكم هنا في الجزائر تقدروا تتصلوا بها هاتفيا او تقدروا تكتبوا لها بار ايميل brigitte.bono@défenseurdesdroits.fr. هذه تقدر تعاونكم مع القنصليه، تشكيو لها. وما عندكمش غير هذه، عندكم لايف هذه لاسامبلي دي فرونسي دو ليتونجي. عندكم في الجزائر في العاصمه في الامباساد عندكم مدام رحال، عندكم مسيو كريم دندان، عندكم مسيو حفناوي في عنابه، عندكم اخرين في وهران. لازم تتصلوا بهم ولازم تشكيو. كي ما تشكيش ما تجيب حتى ما تعرفش تهضر فرونسي، ما تعرفش تشكي، تحب دير بريه باش تجيب الحقوق تاعك. على بالي ما نقدرش انا نصفي المشاكل تاع الجزائر كامله، بس عليه يتصل بها اقسم بالله غير نفريها له. هاي وثاني نفريها له غراتويتمون، يكتب لي برك قال لك انا عندي مشكل مع القنصليه نعاونو. دونك هذه هي. نظن اليوم ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش بغيت نقول. بالنسبه لي زونسيان كومباتون نحيوها من رسالكم خطره واحده، راكم ما عندكم حتى حق بالنسبه للجنسيه. بالنسبه للحقوق مادي هذيك راني نعاود نرجع لكم بعد ساعه، خاطر مش موضوع واسع بزاف باش ندير لكم الموضوع هذا اللي تابع. نقولوا مثلا لي زونسيان ولات لي زونسيان كومباتون باش يفتشوا كش ما عندهم حقوق ولا لا. هادو لازم لهم، قلت لكم لازم لكم اون فيديو سبيسيال. علاش؟ خاطر باش فيها بلوس دو 40 بوين، 40 نقطه. 40 نقطه ما نقدرش يعني نهضر عليهم شفويا. لازم نبريباريها وندير ورقه باش ما ننسى لكم حتى حاجه. وكل نهار نجبد لكم زوج ثلاثه قوانين تاع نقولوا بيبي دو لا ناسيون وحده، تاع ليتيم وحده، تاع مرت لونسيان كومباتون وحدها، تاع الطفل اللي معوق 100% وحده، تاع اكسيتيرا اكسيتيرا. عندك لي زونسيان كومباتون اللي مازالوا حيين وعندهم لا كارت اونسيان كومباتون ويحب يطلب الجنسيه او يطلب لا كارت دو ريزيدونس، عنده حق يطلبها بصح على طريق وزير الدفاع. يدير لا دوموند تاعو يبعثها لوزاره الدفاع. قال واش قال عاونوني نحب نطلب الجنسيه على اساس كنت اونسيان كومباتون، يعاونوه. كي يعاونك وزير الدفاع يعطيولك الجنسيه. هذه هي اخوتي. مالا جيسبيغ كو راكم تعلمتم مني حاجه اليوم، وان شاء الله ما نزيدش نعاودها.
ونقول لكم السلام عليكم.